عليك. كي داير؟ مرتاح؟ مرتاح مرتاح، alors. عندك شي l'examen اليوم؟ عندي، دوزت واحد، درت واحد. كيفاش دوزت l'examen؟ مزيان ولا؟ مزيان مزيان، كملت المهم وترجمت. اش من مادة؟ درنا ديال الاقتصاد، l'économie. اقتصاد. صعيب هذاك الشيء، صعيب بزاف. فيديو. اه فيديو. طويل. مرحبا بك في المغرب. دابا نهضر شوية بالدارجه. نهضر بالدارجة وغادي غير improviser. غير improviser. انا ما موجدين والو. لا، ما عندناش شي papier. والو، شي plan ولا والو. والو، بحال المغاربه. ياك متفقين معنا؟ Do you agree? Yes. شكرا. يلا سولني شي سؤال نسولك. من اش من مدينة انت؟ انا من اكادير. عمرك مشيتي لاكادير؟ ما مشيت الى خاصك تجي يا صاحبي عندي. اكادير بعيد بزاف. بعيد ولكن زوين. زوين. اكادير مدينة زوينه، كيجيو الناس من la France، من بلجيكا، من الالمان، العالم كامل كيكون في اكادير. يعني العالم كامل مجموع في اكادير، وخاصك تجي. خاصك تجي. الجو سخون، الناس سخون، كلشي سخون. كلشي سخون. كي جاك المغرب؟ كي جاك طنجة؟ ما كنبغيش بزاف بزاف طنجة، ولكن الناس ديال كنيترا، سلا، اكادير، اساويرا، ميدالت ولا الرشيدية احسن ناس في المغرب، من قرية ومن مدن صغيرة مزيانين، ولكن في طنجة كاين stress، كاين بزاف بزاف stress. الناس ما يهدروش مع الاخرين. ما كيهضروش، ما عرفتش. كاين الحائط. الحائط. كاين حائط. ما كيهضروش، تهضر معايا ما كيهضروش. وكاين شوية العنصرية حتى بين المغاربة، ولكن ماشي مشكل، هنا مزيان للقرايه وكل شيء. قريتي مزيان بعدا؟ قريتي مزيان هنا؟ قريتي مزيان، كدوز الامتحانات مزيان؟ لا، انا بحال الناس في سور معكازين. معكاز. معكاز. وتقدر تقول لي شي نكتة؟ ايش من نكتة؟ نكتة joke يعني بالدارجه الا قدرتي. عارف شي وحده؟ كتعرف شي وحده؟ بالفرنسي الا ما كتعرفش. قول لي شي وحده بالفرنسي. بالفرنسي ما نعرفش. شي وحده زوينة. زوينة. شي joke، شي نكتة. ما نعرفش، من بعد. من بعد، يلا قول لي الكلمة، شي كلمة. نسيت الأغنية ديال المغرب. الأغنية ديال المغرب. تكشبيلة تيولولا ما تقتلوني ما حياوني. ما حياوني. مرة أخرى. مرة أخرى نكملوها، مرة أخرى غادي نكملوها. دابا قول لي شي كلمة اللي زوينة في الدارجة. بالدارجة؟ شي كلمة زوينة. سبربر سبربر. أنا كنبغي بزاف الناس ديال السلا، أساويرة، أكادير، كنيترا، حيت الناس ظريفين، ما عندهمش المشاكل، يهضروا بزاف وكاين l'ambiance، ديما فرحانين، ولكن في طنجة على حسب، على حسب. كي جاتك الدارجة؟ Comment t'as trouvé؟ الدارجة صعيبة، حتى كاين بنادم من السعودية ما فهموش والو، شنو جوج، شنو النيشان، شنو بحال بحال. مكلخين، stupide، مكلخين. حيت الدارجة ديالكم مخلط، مخربق، كاين français وكاين l'anglais، حتى الناس من الداخل اللي كيجيو الى طنجة ما فهموش الردومة، شنو الردومة، شنو الكاسادورا والبومبية. Diversité تما، diversité. Diversité. يلا قلنا شي حاجة دابا، شي حاجة قلنا بالعربية، بدا تهضر. بالعربية؟ بالدارجة ولا بالعربية، ليش؟ Les expressions ديالكم. مالهم؟ طلع لي في الراس. الفلوس اللي كدير طريق في البحر. كاين الفلوس كدير الطريق في البحر. ضروري. وكاين الفياق بكري بالذهب مشري. بالذهب مشري، هذا 100% مغربي. يلا وقيلا خصنا نهضروا ب l'anglais باش يفهمونا شي. OK. يلا نقولوا شي حاجة. Hello everyone, we are here in Tangiers, Morocco. Yes. I'm here with my friend who is studying. English. We are studying everything. English, every language in English, Arabic, French. Everything. Moroccan people are polyglots. Yes. Kind of. Darija, they speak everything. Yes. French, Darija, Spanish, Italian, English. Yes, and I just want to say that my friend Felix has been living here in Tangier for 2 or 3 months. 4 months. 4 months, and he speaks, I don't know, very, very good Darija. No, he I speaks don't. Like a native speaker. Please believe me, I am a native speaker, and I admit it. He knows our culture, everything. So, Et je peux prendre avec Bah oui, معاك؟ D'accord. Ok. C'est ça. Maintenant, on va parler un peu en français. En français. Pour vous montrer que les gens du Maroc sont très cultivés linguistiquement. Bah Ils oui. parlent français, anglais, espagnol, darija, ريفية. Quoi d'autre? كل شيء كل شيء كل Amazigh. شيء. Est-ce que tu peux m'expliquer l'amazigh, en quoi ça vient d'où? Ça vient des Berbères, je crois. Ça vient des Berbères. Oui. Et les gens, ils sont plus ou moins où, les gens qui parlent amazigh? Les gens se trouvent où exactement? الأمازيغ Atlas. الأطلس سوس أكادير. Au nord. Au nord, c'est les Rifs au nord. Bah oui. Est-ce que tu peux me dire quelque chose qu'on ne trouve que à Kenitra? On trouve le poisson Ah. abondant. Quel genre de poisson? سردين. Les sardines. Bah oui, les sardines. Le merlan, le calamar. Et toi, qu'est-ce que tu aimes bien? Dès que tu rentres à Kenitra, qu'est-ce que tu manges en premier? Ah, je mange le couscous avec Ah. la farine. En Maroc, il y a une expression qui dit ضروري. ضروري. ضروري, ça veut dire obligé de manger le Obligé. couscous. Oui. C'est nécessaire et ça fait partie intégrante de la culture marocaine. Mais bien sûr. Et quel autre plat tu aimes bien? J'aime en global tous les plats marocains, spécialement le harira, les tagines, Waouh. Tout ce qui est traditionnel et qui appartient à la tradition marocaine. La traduction. La tradition. Comme vous pouvez le voir, les gens de Kenitra sont très heureux, ils sont très sympas et ils parlent avec tout le monde. Et heureusement qu'il y a des gens comme ça à Tanger, ils nous rendent de bonne humeur et on a des contacts avec les gens du Maroc et ils sont parfaits trilingues, ou je sais pas, 4, 4, 5, 6, 10 langues, je sais pas. Et quel est ton mot préféré en darija? Ah. Question pertinente. Oui, beaucoup. Qu'est-ce que tu aimes bien dire? مهلوكة. مهلوكة, ça veut dire quoi? C'est-à-dire très très épuisé. Très, Bah très oui, épuisé. épuisé. Quand tu es morte. مهلوكة. مهلوكة. Tu peux m'apprendre une expression en darija? Oui, bien sûr. Par exemple, بلا مزيان. Oh, بلا مزيان. Un Saoudien. Ah non, je vais dire ça en arabe pour que le D'accord. Saoudien comprenne. إذا شخص ما يجي من الشرق الأوسط وأنا أقول لصديقتي واش عندك بلا مزيان هاد لهذا؟ لن يفهم شيئا. لا يفهم شيئا. لأن هذا يتعلق بالثقافة المغربية فقط. آه، فقط. دارجة المغربية فقط. هل الناس من الجزائر يفهمون هذا لا. العبارة؟ لا أظن ذلك. لا نحن حنا كنفهموا كل شيء وكل شيء ما كيفهمناش ما كيفهموناش هنايا. كيفاش كنمتازوا حنايا؟ On est capable de comprendre. Tous les Arabes Bah oui, Et هما mais et les autres, ils Les ne autres, comprennent pas. Même s'il fait d'efforts. Bah oui. Même s'il fait comme ça. والو ما يفهموا حتى حاجة. حتى حاجة. حتى حاجة. Rania, merci pour la conversation. Merci beaucoup, Rania. Alors, j'ai une petite question. Oui. La Adressée à qui? Dernière à Félix. Ouais. Entre nous, comment tu trouves les filles marocaines? Oh. Oh. زوينين. زوينين بزاف ولا شوية؟ بزاف، على حسب. على حسب. بحال كل دولة. Okay, so اخر حاجة بغيتي تقولها؟ انا كنبغي بزاف الناس ديال المغرب خصوصا الناس اللي كيجيو من مناطق صحراء. تلقيت واحد سيدي من ورزازات هو مول حانوت وتعلمت بزاف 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 دارجة معاه. وكاين واعر هذه التجربة في المغرب. في الأول كنت صعيبة في la communication مع الناس حيت دارجة كتفهم. حتى شي حاجة. وانت راه كتفهمها دابا، انت كتفهمها. والو. كتفهمها انت دابا. نفينيو دابا. غادي. اوي اوي. ريح ريح، جلس. اسمح لي يا اخويا. خذ راحتك، الله يوفقك. عندي دراري ديال اش من مدينة؟ اكادير. اكادير، مزيان. الناس من اكادير ما عندهمش المشكل بحال الناس في طنجة اللي في العقلية. الناس يجيو ماشي مشكل. عادي. ديما جداً. كاين الشمس. لوز لوز. ما كاينش المشكل، كاينش بزاف les touristes. زاز دوز. زاز دوز. زاز لوز. زاز لوز. overdose. لوز banane. لا انت لاص زاز لوز دوز باللوز بالموز. زاز لوز overdose باللوز بالموز. L'improvisation. L'improvisation. وشوف خوك انا في الديوانه. ها انت في الديوانه هادي. شنو هذا؟ خوك انا في الديوانه. أنا؟ في الديوانه. ديوانة ديوانة الحوت. الحدود. خوك انا في خوك الديوانه. شنو هذا؟ خوك your brother. خوك. خوك انا في الديوانه. خوك انا في الديوانة. وخوك زوين وساكن في التوين. وخوك زوين ساكن في الطوين. في التوين. ما فهمت والو. ما تفهم والو هادشي. خوك زوين. خوك زوين. خوك زوين، your brother is beautiful او ساكن في التوين. Handsome، handsome، handsome. توين center، توين center. شوف شوف هادشي slang slang، هادشي صعيب. هادشي slang. Slang. خونا في الكرونه. ها صعيب. زعما خونا our brother in grey، in the color grey، خونا في الكرونه. خونا في الكورونا. انا كنبغي بزاف الناس ديال اكادير. فيليكس فيليكس، غادي نجيو نزوروك في بلجيكا، نجيو عندك. لو كان الفرصة. غتهرب، ما تستقبلناش ياك؟ اجي، ولكن كاين بزاف البرد دابا. ياك؟ -7. صافي، ما جايش ما جايش. يلا bye bye. يلا. قول bye bye. المشاهدين. شكراً سلامة. بزاف. يلا بسلامة.